جول عالمي، جول عالمي، جول عالمي. فينيسيوس نار نار نار، هذا الذي لا يخسر يا حبيبي. هذا الريال السنة، هاي ريال السنة. شوف، يجيك البرشلوني يقول لك حظ، ويجي يقول لك ما ادري شنو، عرفت شلون؟ وين الحظ بالموضوع؟ فريق كامل متكامل، ناقصنا بس انه قلب دفاع مع روديجير. ميليتاو مو عاجبني ابدا ابدا، مو عاجبني. هين هذا الشعار، هذا الشعار هذا نار يا حبيبي، نار. هذا الشعار الكل العالم تعشقه، الا جمهور واحد ما يحبه، وبالاحرى يعني مشجعين البايرن ميونخ، مشجعين مانشستر سيتي، ومشجعين هاي زاد ما يحبونه، بس اكثر شيء جمهور الغريم الكتالوني ما يحبوه. رغم هاي لينا البطولات كلها هاي السنة. خاوة خاوة خاوة، اقسم بالله العظيم خاوة انه راح ناخذ البطولات غصبا عن اللي يريد وليزعل. وادعس وشريتهم هوا، شريتهم حلاوة، وراحت عليكم يا برشلونة، يا فريق الميت، فريق الألواح.